عليكم. نتمنى ندوز هاد لا كونفيرونس ان شاء الله بخير على خير، وكل الافكار ان شاء الله الاخوان يكونوا فاهمين مدى وقع في المولوديه الوجديه ومدى سيوقع ان شاء الله على المستوى التقني بالطبع. بالطبع باش نكون عندنا فكره شامله خصنا نرجعوا شويه للوراء. فعند صعيد المولوديه الوجديه قررنا باش نغيروا جلد من الفريق تقريبا 90%، كل شيء عارف هذا الشيء. جبنا 25 لاعب في واحد الوقت وجيز. بالطبع كنا واعيين بدرجه الخطا اللي نقدروا نطيحوا فيها وبدرجه يعني الامور الصواب اللي غنكونوا فيه. اللي هم هو اننا بادرنا بسرعه بجلب اللاعبين على حساب المعايير اللي سطرناها، اسافوار لو نومبر دو ماتش دون لي جومب، يعني اللاعبين اللي يجيو خصهم يكونوا عندهم مقابلات رسميه في القسم الوطني الاول. دي لا بريمي كريتير. دوزيام كريتير سي ديفينير لو بروفيل دو شاك جوور باش يمكننا نلقاو التوليفه، يعني نربحوا الوقت ولو ان اللاعبين مازال ما دخلوش الملعب. في المباريات كامل اللي دازوا اللاعب مولد الوجده الان طور التفكير ديالو المستوى اللاعب، ولا رجع لاعب ذكي. الا لاحظتوني ولا فلويديتي ما بقاش عندنا مشكل، انا لا بوسيسيون دو بال ما بقاش عندنا مشكل. On a des carences bien sûr, et on est en train de les régler. Mais on a une personnalité. D'ailleurs, فريق جديد يلا جبنا en fait les joueurs on les a ramenés de partout. كانش عندنا واحد اجندا ان بلان بي من طلعنا ونجيبوا فلان وفلان وفلان وفلان. نو دان سول كو اللي جا مرحبا به مي يريبون aux critères. À un moment donné t'es bloqué là اللي لعبناه بلا افون سونتر وبلا 10 بلا 8. Attention, c'est très important. Mais on a comblé les carences ديالنا بلو جو كوليكتيف، والحمد لله 18 بوان. الفريق اللي لاعب خارج المقابلات ديالو برا محن ولاعبين يلا يتعارفوا. تا او نيفو دو لونغاج راه عندنا 3 اللاعبين اللي يهضروا لونجلي، واحد جوج ولا 3 يهضروا الفرنسي، الاخرين الدارجه، يعني تا الفرنسي ديالهم بارابور للاخر. يفو تو سا سي تري امبورطون. زيد البرازيل اللي جا دابا يبارل برازيليان، اي لو برازيليان ماشي هي الاسبانيه، دونك هوروزمون كاين ان بتي لونغاج بالنسبه لنا. فين بالرابح كان عايش في الاسبان كيترجم بركان يزو نوت بروفيل، المولوديه عندها نوت بروفيل. رابور دو فورس غادي ان شاء الله من ندخلوا بالطبع المقابله تكون في المستوى بالطبع، ولكن فو غوتونيغ لو ماتش ديال لالي. الماتش ديال لالي راه مشينا 7 ديال اللاعبين ناقصين وانا ريوسي نوتر ماتش. علاش؟ باسكو نوبتيميزي البوتونسيال دو جوور. ما لعبناش كونتر ناتور، ما لعبناش شي لعب ما يلقناش. كل لاعب عطى العطاء ديالو على حسب المستوى اللي عنده. يعني لي جوور رونتر افيك دي رول اي دي تاش. ما داخلش يلعب ماتش، ما داخل يلعب فوتبول. دونك تقدر تقول لاعبين حرق الماتش نحرقوا الماتش في لابلاج برا. مي سور ان تيران كونت اون جو بروفيسيونيل ان جوور il a des tâches et des rôles pour accomplir باش toute l'équipe est optimisée وكنعطيو عطاء مزيان. داير كنا رابحين حتى 93. مي سي ان اكزومبل. هذاك الماتش مشى. جو سي با سكو سا فا دوني سو ماتش لا. سو ماتش لا سا فا اتر بلوز او موان ديفيسيل، ولكن حنا عندنا لافونتاج غنلعبوا ببلادنا. 2 ما بقيناش الفرقه اللي كانت تالفه في الاول. اي اوسي بركان عاوتاني عندها لافونتاج سكو لا بلان دو ماتش سور البلان افريكان، لا بلان دو ماتش في الشامبيونا. بركان رابور دو فورس سور لو بابي بركان احسن منا، مي سور لو تيران سي اوتر. انا لو سوسي ديالي الان سي المانتيان بلوتو بوسي. كاين دي رابور كيجيوني على بعض اللاعبين. داير انا تفرجت لازاري مع بعض الفرق بالجنوب فين شفت 3 تاع اللاعبين في المستوى، وطلبت ان يتبعوهم نشوفوا كي راهم دايرين، لان يفو فوار لو جوور سو ديفيرون فورم. تشوفوا في المقابله داخل الميدان خارج الميدان في ظروف كليماتيك اللي مختلفه، بزاف ديال الامور. هذيك 6 ولا 7 تاع لي رابور اللي تحطوا اون فاس وتشوف هذا اللاعب واش عنده اون كونستونت، واش دائما خارج من لو، ولا بعض المرات كيكون مزيان وبعض المرات ما يكونش مزيان. اللاعب اللي كيكون اون دون دو سي
سي با ان بون كريتير باش تجيبو، مي اللاعب اللي يكون داخل في العطاء ديالو هذاك سي تري امبورطون. وهذا اللاعب هذا دائما كان في مستوى جيد وداك الشيء اللي جبناه. دونك راه داخل المشروع. شكرا.